السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رجعت لكم حلقة جديدة وفيديو جديد على شغلة طيبة كتير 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 وبدها تعجبكم. هي رز بحليب، سهلة كتير، ما بدها شي، مشهورة كتير وبيحبوها الأولاد، وطيبة مغذية مفيدة. فهي شو بدها شوية رز، يعني نص كاسة تقريبا رز. بدكم الحليب بأنواعه، حليب كامل دسم، قليل الدسم، حليب لاكتوز فري أو ما في لاكتوز أو كذا، مثل ما بدكم أنتم نقوا. بدنا لتر، نحن عيار لتر حنمشي فيه. فلتر حليب مع نص كاسة رز قصير. شايفين شلون قصير؟ بدكم شوية فانيلا، وبدكم معلقة لمعلقتين من النشا. شايفين شلون عشان نسمك الحليبات. ولا تنسوا 4 معالق كبيرة سكر، هدول ضرورياتها، مثل ما انا نسيت اعكنها. هلا بنحط شوية مي مع الرزات وبنسلقهم للرزات حتى يطروا يصيروا مثل المعجون. بعدين بنحط عليهم لتر الحليب وبنغلي. شايفين شلون؟ بنغليهم. بعدين بعد ما يغلوا بتحطوا معلقه سكر وبتذوبون وبتحركوا. شايفين شلون؟ شويه بندوب بشويه نشا بمي او بشويه حليب بارد، كله بارد. هذا النشا ما بدوب الا بالبارد. بندوبهم بالبارد، بعدين بنحطهم على الحليبات هن سخنين، وبنحرك بنحرك بنحرك حتى يسمك الحليب. بعدين بالاخير بنحط شويه فانيلا. شايفين شلون؟ وهكذا بنحرك. بعدين بنسكبهم بزبادي. شايفين شلون؟ حتى يبردوا شوي. بعدين بنحطهم مغطيهم وشهم بنايلونه وبنحطهم بالبراد. وبعدين بنزينهم فستق، لوز، جوز، يلي بدكم اياه. وبتضيفوا احبابكم واصحابكم واولادكم وبتدعوا لنا ان شاء الله. مثل ما شايفين هي اختي الله يرضى عليها عم بتساعدني. شايفين شلون؟ دائما الاخوات بيساعدوا بعض. اوعكم يلا ادعوا لنا. هلا انا زياده شو حساوي؟ حساوي بالوزه، يعني حنساوي عندنا خوخ نحن من جنينه تازه والله اطيب منه. غسلناه، حطينا له مي، غليناه، بعدين نظفناه من القشر والبزر، حطيناه بالطنجره وغليناه، حطينا له هلا مثل ما شايفين النشا البارد، وحطينا له كمان سكر، وبنتبع نحرك هيك حتى يسمك. هلا بنحطه على وش الرز بحليب هو بارد. بعدين نتركه شويه ونحطه بالبراد حتى يسمك طبقتين فوق بعضهم. بعدين بنضيف فيهم وشي طيب كثير كثير كثير. ان شاء الله تجربوه ببيتكم تعجبكم. تدعونا ولا تنسونا من الشير واللايك والسبسكرايب والدعاء. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بأحلى رز بحليب وبالوزة بالخوخ والأحلى منه تازة من الجنينة.